هذه الو اي اف ام سبيسيال سونتي باي ميد فونتين، اول موقع طبي في تونس والوحيد اللي تلقى فيه اقرب طبيب ليك وتاخذ معه موعد على الانترنت. موضوعنا اليوم هو الشخير، وحاضره بحثنا دكتوره فرح هذيلي قرام، دكتوره مختصه في جراحه الانف والاذن والحنجره. مرحبا بك بحثنا دكتوره. عسلامة هاجر، عسلامة جميع المستمعين تاع إذاعة اي اف ام، مرحبا بكم الناس الكل. عايشك الله يخليك. دونك دكتوره احنا اليوم باش نحكيو على الشخير، وجينيرالمون يمكن العباد اللي قاعدين يسمعوا فينا يستهينوا بالحكايه نتاع الشخير، يقول لك يا اخي بخيتو شنو هو، تلقاها المخده مش معدوله مليح، تلقاها تعشى بزيد في الليل، اوركو الشخير هذاك ينجم يخبي وراه برشا مشاكل صحيه. احنا اذا كان نستهينوا عليها تنجم تتسبب في برشا مضاعفات. اما هي تخلينا نفسروا من الناحيه العلميه ساعه للعباد اللي قاعدين يسمعوا فينا شنو هو هالشخير هذايا، وشنو الحاجات الصحيه اللي تنجم تتسبب في الشخير هذايا، وبعد تنحكيو على علاجات الممكنه ونذكرهم اليوم ينجموا يطلبونا على 31 380 ألف. تفضل لا مي الوغ باش نبداو نعرفوا الشخير لازمنا نفهموا الهواء منين يتعدى. اون فيت الهواء كي يدخل من الخشم يتعدى دابور في الانف، ومن بعد كي يتعدى في النازوفارانكس اللي هو البلعوم الانفي، باش يهبط في وسط اللوغوفارانكس اللي هو البلعوم الفموي، وبعد كي يتعدى في اللارانكس اللي هو البحشيشه نقولوا له باللغه العاديه، يتعدى بعديك في التخشي القصبه الهوائيه، ومن بعد الرئتين باش يصير تبادل الاكسجين. هذايا سي تري اسونسيال، يعني الهواء نتاعي عنده مجرى معين لازم يتعدى فيه. يفو ايماجيني اللي اي اوبستاكل يصير في المجرى هذا الكل في اي نيفو من النيفو اللي نحكيو عليهم يصدر ارتجاف. عادة يكون الارتجاف او نيفو يا اما في الباليمو اللي هو سقف الحلق الرخو، والا في اللوات اللي هي هذيك اللي يقولوا لها بالعربيه اللي هي. دونك الارتجاف هذاك جينيرالمون هو اللي يعطي الشخير. هذايا هو الصوت. دونك الشخير يتمثل في صوت، ماهوش في حد ذاته هو مرض. جينيرالمون سي يتساكومباني بامراض اخرين، والا يتسبب كي يتوال ويكون عنده اسباب متعدده يبداو يقعدوا مخبين، وقتها يتسبب في امراض ومضاعفات اخرين. به دكتور يقول القائل السبب نتاع الشخير هذايا من شنو؟ احنا اللي نعرفوه والمتعارف عليه يا اما اعدل المخده نتاعك، تلقى المخده مش مستوي، تلقى يمكن ساعات العبيد بصحتهم مش وين هو في جانب منه فيه شويه صحه، ولا يقول لك تعشى مليح عطاها بالكدا في الليل وكذا ونظن يمكن هذاك اللي يسبب له في الشخير. اما هو فما حاجات اخرى اسباب صحيه تنجم تتسبب في الشخير هذا. صحيح. الوغ الشخير نقولوا قبل اللي هو يتوش برشا عباد في البوبولاسيون تاعنا. فما اون ايتود كبيره صارت في امريكا تقول اللي ثم اكثر من 90 مليون امريكي اللي عنده شخير، كيف راهو دو بارلمون بارتو. يفو سي سافوار اللي هو يمس الرجال اكثر من نساء، حاجه معروفه. قريب 40 من سنه 40 قريب 40% رجال، 24% جينيرالمون نساء. اما لاحظوا دغنيغمون اللي حتى النساء اللي يشكيو من الشخير قاعدين يزيدوا بالبرشا. يزيد يفو سافوار اللي هو يتوش تو ليزاج، صغار وكبار كلهم ينجموا يشخروا. اسباب الشخير ديما نرجعوا للمجرى نتاع الهواء. اي اوبستاكل يصير فيه اصطدام الهواء ينقص الهواء. انت فو ايماجيني كوم ان تويو كي نقص فيه انت ولا نقص في الديامتر نتاعو، يكبر الضغط هذاك كي يطلع يصير ارتجاف، والارتجاف هو اللي يعطي الشخير. دونك وين ينجم يكون لوبستاكل؟ نبداو بقبل في الخشم. الاسباب مثلا ديفياسيون دو لا كلوزون نازال اللي هي الاعوجاج في الحاجز الانفي، يا اما من عند ربي يا اما واحد تضرب طاح قبل، يا بليزيور برشا اسباب. ثم زاد الالرجي مال كونترولي، دونك تعطينا ديزوبستركسيون نازال وهما يعطيني شخير. فما لي بوليب، واحد يبدا عنده كي نقولوا ثم اللي يقولوا ثلال، ثم اللي يقولوا برشا كل واحد يسميه اللحميات في الخشم. فما ليبرتروفي كورنيين، الغضاريف الصغار واللحميات هذوكم يتنفخوا في الخشم secondaires à des inflammations chroniques, à de l'allergie, des pathologies. هذوما والا على اللي قدر فما زاد الاورام. ساعات يبدا ثم ورم صغير قاعد يتكون في الخشم وهو اللي يكون سبب في الشخير هذاك. الوغ نتعداو من بعديك كالعاده في الكهف. كملوا الثنيه نتاعنا، عندنا الكهف اللي هو اخر بارتي في الخشم. ساعات عند الصغار يقول لك الصغير يشخر خاطر اللحمات. ان فيت اللحمات هما سي لي فيجيتاسيون ادينويد كي يكبروا يبداو في الكهف هذايا يتنفخوا ويعطيو شخير عند الصغير. جينيرالمون في الوقت هذاك سوفون سي ان موتيف دو كونسلطاسيون فريكون عند الصغار، ونوصلوا ساعات نحيهم كي يبداو ياسر منفوخين مسكرين بالحق نفس ما يتعداش نفس بالكدا. سينون ساعات في بعض الاوقات للاسف يكون بسبب اورام سورتو
chez les adolescents ولا عند الكبار. كيف تنجم تهبط نزيدوا نهبطوا شويه نكملوا الثنيه نتاعنا. نبدا عندنا au niveau de l'oropharynx juste فوق اللوات بشويه ساعه من السمنه جينيرالمون يتسد en fait كي واحد يجبد الهواء تصير كوم اون اسبيراسيون يتسد يضيق الممر غاديكا يعطي شخير. باهي نكملوا ثنيه عندنا لالوات ساعات تبدا طويله برشا. La luette هذيك tellement طويله ساعات توصل 3 سنتي دونك elle dépasse même le niveau نتاع اللسان. دونك كي تعدى الهواء ترتجف تعطي شخير قوي داير الصوت نتاعو. الارتخاء نتاع لي موسكل كي نكبروا بالعمر والا ساعات ثم بعض الدويات ناخذوهم والا زاد راهو الكحول ولا التدخين يعطي الارتخاء نتاع لي موسكل اللي ولي تيسو اللي في اللوغوفارانكس والنازوفارانكس هذوما البلعوم الانفي والفموي. ارتخاء لي موسكل هذوما كي نزيدوا نرقدوا نزيدوا نترخاو بطبيعتنا ونتحطوا اون مود في. دونك الارتخاء هذاك كي يبدا عندي ان اوبستاكل والهواء يتعدى في بلاصه ضيقه ويطلع الضغط يعطيني الارتجاف ويعطيني الشخير. نكمل نهبط اللوطه شويه في الثنيه نتاعي نخلط لو نيفو دو لا لونغ اللسان. الوغ اللسان ثم بعض العباد يبدا لسانهم كبير وسورتو يبدا من الاخر بكل باز دو لونغ تبدا منفوخه وتبدا موخره لتالي. دونك هو يسوفي يتمد يفو ايماجيني اللي هو كي يتمد على ظهره يزيد يوخر اللسان ومع الارتخاء نتاع قلنا لي تيسو نتاعنا دونك يتسكر le passage à l'air وقتها ساعات نوصلوا même نعملوا des apnées يتقاس complètement. خاطر l'obstacle il faut savoir في الشخير il peut être partiel وكيبدا obstacle complet تتسكر complètement وقتها يتسموا des apnées وندخلوا dans un autre syndrome اللي هو le syndrome d'apnée de sommeil. Quand on dépasse aussi, il faut savoir qu'il لازمنا نلوجوا زاد ساعات يبدا عندي انتفاخات يبدا عندي أورام في البحشيشة في الفوق شوية في آخر اللسان. هذوما حاجات زاد يعطيو يتسموا زاد دي زوبستاكل. اللسان زاد راهو يبدا منفوخ. ثم عباد عاديين فما عباد بالسمنة فما عباد بالدي ساندروم تلك لو ساندروم دو داون يعطيني زاد اون ماكروغلوسي ويبدا زاد مخر. ثم زاد لو دي ساندروم دو بيير روبان يعني الدقنونة نتاعو تبدا مخرة. دونك le niveau نتاع toute la partie نتاع الماكسيلير نتاعو الكل ويبدا مؤخر كيف دونك يعطي كي يبدا يتمد على ظهره يضيق المجرى نتاع الهواء ويصير وقتها نوع مش خير. باهي دكتوره ما بين الاسباب اللي انت ذكرتها هذه فما شكون جينيرالمون زاد ساعات يقول لك العباد اللي عندهم التونسيون نتاعهم ماهيش معدله ولا تلقاهم عندهم مشاكل نتاع قلب وساعات زاد فما في الريشيرش نتاعي انا تقول اللي الشخير يمكن هو اللي يتسبب في ارتفاع نتاع ضغط الدم والمشاكل القلبيه. اسكو هي تتسبب واي هي سبب نتاع الشخير ونتاع ارتفاع ضغط الدم؟ Alors c'est une excellente question et tous les يعني ياسر العلماء ils ont posé cette question pour savoir شكون السبب شكون يجي الاول. Il faut savoir que les études باش نجموا نجاوبوا على السؤال هذايا لوجنا ولينا نمشيو بالعكس نمشيو للمريض اللي عنده تونسيون ولا عنده دي باثولوجي ميتابوليك ولا كاردياك وكون ناريف با تريتي يبدا ياخذ في الدواء ما اقوى دوزه بدويات معدلين ياخذ في يفي لاكتيفيتي وكل شيء كوميم اون ناريف با كونترولي سيت مثلا هيبرتنسيون ارتيريال والا سيت كارديوباتي. لا يفو بونسي اللي هو نسالوه المريض هذاك تشخرش قصش عليك نفس في الليل et quand on pose cette question généralement il répond par un oui et là il faut explorer est-ce que c'est un simple ronflement ou là c'est un ronflement شخير اللي متطور واللي هو وصل باش يولي عندي un syndrome d'apnée de sommeil. سينا نكملوا مع الاسباب دكتوره. اسكو نجم يكون فما اسباب وراثيه للشخير والا لا؟ فما اسباب وراثيه بيسكو قلنا سارتان ساندروم يكونوا ساعات يكونوا وراثيين. فما بعض الامراض نتاع الالياف ولا نتاع لي تيسيو ولا حاجه اللي يعطوني تكون امراض وراثيه مختلفه راهو عديده جدا الاسباب اللي تفسر ديما نرجعوا اللي تضييق الممر نتاع الهواء هذاك. دونك ثم الامراض الوراثيه زاد. اسكو فما عوامل خطر اخرى تنجم تتسبب في الشخير ولا تعكر في الحاله اللي هو صحيح الشخير ينجم يؤدي لحاجات خطيره برشا. الشخير ينجم يقول لك يطلع 34% لو ريسك دافوار دي كارديوباتي امراض في القلب. فيه دي ريسك زاده نتاع واحد الله يقدر يعمل جلطه في قلبه ولا في راسه. علاش؟ على خاطر هو كي اللي يتقص الهواء في الليل ولا ينقص الهواء حتى كان ما وصلناش يتقص قاعد ينقص. دونك لا كونتيتي دوكسيجين اللي باش تخلط للبدن باش
تخلط ناقصه. كي تخلط هي ناقصه الكونتيتي هذيك، القلب باش يعمل يولي يخدم اكثر، في عود يرتاح هو في الليل باش يولي يخدم اكثر باش يعوضك النقص نتاع الاكسجين. يتعب القلب بيسكو يقعد يخدم على طول 24 اور سو 24. فو ايماجيني ا لون تيرم مده 10 سنين وعوام، دونك باش يتعب، دونك يعطيني امراض كيما امراض في القلب، يتعب القلب، يؤدي حتى الامراض خايبه وخطيره نتاع القلب. هذاك علاش ما لازمش نسكتوا عليه. غير العوامل نقولوا احنا علاش نعالجوه، هذا اهم سبب علاش نعالجوه، خاطر عندنا امراض ما نتحكموش فيها والا يخبي لنا في امراض خايبه من بعديك. باهي جوستومون هو دكتوره جينيرالمون العباد اللي عندهم شخير ما يفيقوش برواحهم، يشخروا حتى كي اي عابد في العائله والا الزوج والا زوجه كي يعملوا لا ريمارك نتاع الشخير تلقاه يقول لك انا ما سمعتش روحي، ما في بالي بحتى شيء، ويستانوا قلت لك بالمشكله نتاع الشخير هذه ويمشيوا مخر للطبيب. وبيان سور ديما كي تمشي مخر للطبيب سكا فما مضاعفات اخرى قاعده صايره في البدن واحنا مش فايقين بها، دونك قداش لازمنا نمشيو للطبيب وشنو المضاعفات اللي تنجم تصير للبدن من جرة الشخير. باهي وقتاش نمشيو للطبيب؟ جينيرالمون هو لا كونسلطاسيون تصير سي فري كيما قلت انت، راهو سي لو بارتنير هو اللي يتقلق والا الاولاد هما اللي يتقلقوا، ساعات حتى واحد جيرانه هما اللي يتقلقوا مش خير. هذوما حاجات يقول مش خير من الصوت العالي، وساعات يقول لك زاد تقص الانفاس. Mais essentiellement c'est الصوت العالي اللي يقلق العباد الاخرين. يفو سي سافوار العباد هذوما اللي يشخروا كون ما ياخذلهمش برشا اكسجين في البدن نتاعهم ديما يقوم تعب، يقول لك ديما نعدي نهار كامل تعب، نقوم راسي يوجع، بورتون يرقد برشا. جينيرالمون هذاك اول واحد يرقد في العائله وميم طون يشخر وما يخليش العباد الاخرين ترقد. يرقد يمشي في باله هو رقد برشا ساعات الوغ هو ماهوش راقد بالكدا، مش قاعد يرتاح بيسكو قلنا الاكسجين ما يخلطش والبدن قاعد وقتها يصلح فيك النقص نتاع الاكسجين، دونك ما يقومش في فورمه، ما ينجمش. عنده زاد اعراض اخرين اللي هو يولي ديما يرقد في النهار، يبدا في جامعه ولا في طياره ولا في واحد يرقد ويشخر، دونك يزيد يقلق العباد. يبدا مثلا ينسى، ما عادش ينجم يركز. الرونتابيليتي دان بوان دو فيو خدمه ماهوش رونتابل، خاطر ما ينجمش يركز، هو الخلايا نتاعو ماهيش منعوشه احنا نقولوا بالكدا باش هو ينجم يركز ويخدم بالكدا. حتى بالنسبه للصغار في النقطه هذه، حتى بالنسبه للصغار ساعات الصغار يقول لك يجي لو بابا يقول لك راهو مثلا ولا لا ماما تقول لك راهو صغيري كان ناشط واحد بعديك ولا يشخر في الليل. ومن الحاجات اللي يلاحظهم الصباح ما يحبش يقوم، الى دو مال سو ريفيي، يبدا ما في القرايه يوخر شويه، ما هوش مركز، ما ينجمش يحفظ بالكدا، ما ينجمش يتبع، حتى باش يلعب ولا حاجه يبدا فاشل. هذوما كلهم نتيجه اللي ثم بروبليم اللي هو الشخير، السيمتوم نتاعو الشخير، والبروبليم هذا دوكسيجيناسيون في البدن. باهي دكتور، يقول القائل اسكو الفرق بين انواع نتاع الشخير مثلا والا قداش من مره يشخر في الليل العبد هذاك، اسكو عنده دخل في العلاج نتاعو ولا اسكو عنده دخل في الدياغنوستيك في حد ذاته، ولا اسكو فما طريقه نجم نقيسوا بها الشخير هذاك نتاع العبد في الليل قداش يشخر قداش مره يقوم، اسكو ينجم يتسكر عليه نفس ولا لا، اسكو يدخلوا العوامل هذوما في التريتمون نتاع العبد ولا لا؟ باهي ايفيدامون يدخلوا، خاطر هو كي يجي المريض يقول لك متقلق من الشخير، اول حاجه باش تعملها باش تشوف اسكو شنو ما لي كونسيكونس نتاع الشخير على حياته هو اللي حكينا عليهم الكل، قوم تعب وفاشل وما نجمش يركز والخدمه ما عادش ينجم يركز وما يخدمش بالكدا وعنده مشاكل في الخدمه وكل من هذا. الحاجه الاخرى من بعد ما اللي نشوفوا لي كونسيكونس، قد ما لي كونسيكونس اكبر سي سور كو فما ان بروبليم كي سو كاش ديغيغ اكبر. زاده يفو ايماجيني اللي قد ما هو يشخر ويتقلق الاكسجيناسيون ما فماش، دونك فما لوجع الاسباب نشوف لي زوبستاكل وينهم باش نعرفهم لي زوبستاكل هذوما بالاكزامان. اول حاجه نعمل ان بون اكزامان، نبدا نشوف كله نغزر له في حد ذاته، فما سمنه، فما الرقبه القصيره، فما سارتان ساندروم نشوفوهم في المورفولوجي نتاع الوجه نتاعنا. ديجا هذا تعطيني فكره اوليه. من بعد فما حاجه مهمه يعملها الطبيب الاذن والانف والحنجره اللي هو عنده لو نازو فيبروسكوب، عنده ان فيبروسكوب كيما الكاميرا اللي يعرفوها الناس الكل نتاع طبيب المعده اللي يشوف بها المعده، هذا ستا نازو فيبروسكوب يدخل في وسط الخشم، كاميرا يشوف بها المريض، يشوف بها الطبيب شنو عنده كوم اوبستاكل في الممر اللي حكيناه الكل، من الخشم للكهف للغوفارانكس حتىش نخلطوا للفتحه نتاع القصبه الهوائيه، نجموا نشوفوا وين فما عندي دي زوبستاكل وكي نشخصوا وقتها شنو المشاكل المشكل. وساعات راهم مشاكل ماهوش حاجه برك، نجم ده عنده اعوجاج وعنده انفاخ وعنده زاد التراكم نتاع الشحم في الغوفارانكس هذاك، دونك يضيق عليه الممر نتاع الهواء، يبدا عنده لويات طويله، يبدا عنده انتفاخ في اللوزتين. هذوما كلهم اسباب نجموا يعني يكون سبب واحد والا 2 3 4 اسباب يبداو متشاركين مع بعضهم عند نفس الشخص ويكونوا هما سبب في الشخير.
باهي دكتورة، إذا كان حددنا السبب نتاع الشخير والمشاكل نتاعو، شنو هما العلاجات الممكنة للشخير هذا؟ يتعالج ولا ما يتعالجش؟ باهي الشخير يتعالج في اغلب الاوقات يتعالج. الوغ اسونسيالمون عندنا 3 طرق باش نعالجوا الشخير. اهم حاجه هي دابور العادات نتاعنا، نوقفوا الدخان، نبعدوا على الكحول، نحسنوا من نقصوا في الميزان، دوك نحسنوا من الماكله نتاعنا ونعملوا ديزاكتيفيتي فيزيك، لازمنا نقصوا من الميزان، حاجه مهمه برشا في الشخير. زاده ثم زاده نقولوا احنا ان تريتمون بوزيسيونيل اللي هو ساعات نقولوا للمريض حط مخده ما بين ساقيك، يحط مخده بين ساقيه ولا يرقد على اليمين ولا على اليسار، ما عادش يرقد على ظهره، دونك نقصوا من الاوبستاكل هذاك ومن التضييق. والا مش ما يرجعش حتى لسان مثلا ما يرجعش التالي، والا نحطوا كوره نتاع تنس، نقولوا خيطها في المريول نتاع البيجاما نتاعك من تالي، دونك باش هو كي يبدا راقد كي يجي باش تمد على ظهره ما عادش يتمد على ظهره، ولا يرجع على اليمين والا على اليسار، دونك وقتها ينقص زاد الشخير. هذوما لو تريتمون بوزيسيونيل. من بعد عندنا دوطخ تريتمون كي نلقاو دي زوبستاكل من الاسباب اللي انا حكيت عليهم قبيله، قلنا يا اما لحمات ولا عنده اعوجاج في الجدار نتاع الانف ولا عنده ورم الله لا يقدر ولا حاجه، وقتها اون بو نعملوا اون فا تريتي يا اما باغ شيروجي والا باغ لازير والا باغ راديو فريكونس. سي كل حاجه سولون لانديكاسيون نتاعها وسولون شنو عندي كوم اوبستاكل كو جو بو تريتي، وبيان سور ديما اون اكور افيك لو باسيون. باهي نفسروا لهم دكتوره وقتاش نستعملوا لازير وقتاش نستعملوا راديو فريكونس الوغ جينيرالمون مثلا الراديو فريكونس تصلح كي نحبوا نكبسوا في كيفاش نقولوا احنا السقف نتاع الحلقه كي ترخاو ولي موسكل ترخاو، نشدوهم الفوق باش نشدوهم نعطيهم مثلا بالراديو فريكونس. عمليه سهله برشا تصير اون كيلكو زور، المريض يروح على روحه. ساعات اون بو ميم لا فير سو انستيزي لوكال. والا في الباس دو لونغ كي بدا ياسر منفوخ الباس دو لونغ نتاعو هذيك واللسان ياسر كيف نقصوا في الفوليوم نتاعو ونكبسوه بالراديو فريكونس. اللازير زاد اون بو يوتيليزي لو لازير باغ اكزومبل في مثلا اللوزتين يبداو منفوخين، نجموا نقصوا منهم شويه نعملوا نوتر بتيت فارانغوبلاستي باللازير. نجموا زاده والا ساعات نسحقوا شراحه كامله مثلا كي يبدا برشا ديزوبستاكل والا سا ديبون كل واحد وشنو العادات نتاعو. دونك نحيوا اللوزتين ونعملوا حاجه اسمها فارانغوبلاستي يو في بي بي. دونك نقصوا في الليوات، نقصوا في لي بيليي نتاع الفارانكس نتاع اللارانكس نتاع سامحني لو بالي باش نحسنوا الممر نتاع الهواء هذاك. من بعديك راهو ديما كل واحد الطبيب نتاعو يشخص هو شنو عنده مشاكل ولي زوبستاكل، وزاد سا ديبون من التيران جينيرال اللي ينجم يعمل انستيزي ساعات ما ينجمش يعمل انستيزي باش الى ادابت لو تريتمون اديكوا للمريض نتاعو. باهي دكتوره، اذا كان نستعملوا العلاجات هذيا اسكو مضامنين 100% انه باش يتنحى الشخير ولا ينجم ينقص ولا يتنحى كومبليتمون؟ انا ديما جانسيست اوبري دي باسيون راهو لو تريتمون انترفونسيونيل اللي انا نعمله وحده ما يكفيش. علاش ما يكفيش؟ على خاطر هو كان باش يواصل على الدخان نتاعو، دونك حتى نحينا شفت الاوبستاكل الميكانيك هذاك نحيناها، قعد مشكل اخر اللي هو باغ اكزومبل الالتهاب الكرونيك والا الحساسيه نون كونترولي والا باش يقعد ديما فما ان اوبستاكل، دونك يقعد الشخير. ما يبطلش الكحول ولا لي سيداتيف. ساعات نجموا ثم مرضى ياخذوا برشا دي سيداتيف، لا يفو شيرشي يفو ادابتي اسكو التريتمون هذاك نيسيسير ما عادش نيسيسير، اسكو نجم نقص فيه نحسن فيه باش الارتخاء نتاع لي موسكل هذوكم يتكبسوا. جانسيست برشا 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 على السمنه وتنقيص الوزن في مشكله الشخير، سي تري امبورطون. لا يفو اكومباني المريض، لازمنا نشجعوه، لازمنا نقفوا معاه، لازمنا نتبعوه باش نعرفوا كيفاش نعاونوه. خاطر ما لازمش تقولوا نقص وتسيبوا، نعاونوه برشا، نوجهوه، ينجم يمشي لاخصائي تغذيه، تنجم تشجعوا باش يعمل الرياضه، تشجعوا زاده هذيك الحاجه باش تزيد ينقص الدخان، باش ينجم هو يبدا لو تريتمون جلوبال اوبتيموم باش يعطي لو ميور ريزولتا. وجينيرالمون وقت كي يعمل هذوما الكل يتنحى الشخير. باهي يعطيك الصحه دكتوره، الله يخليك على التوضيحات هذه الكل. احنا مازلنا مكملين مع بعضنا من توا حتى كش للاربعه نتاع العشيه. تنجموا تطلبونا على 31 380 الف حاضره بحذنا دكتوره فرح هديلي قرام، دكتوره مختصه في جراحه الانف والاذن والحنجره. اذا كنت تحبوا تسالونا في الموضوع هذايا اللي هو الشخير اليوم تطلبونا على 31 380 الف. ما تبعدوش بعيد، انا رشايدنا.